وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين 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 واستكبر وكان من الكافرين واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وقلنا يا آدم اسكن आराम से पढ़ो وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين فتكون من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض हाँ और शूट करें ना عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى
را ميرو من ربه كلمات فتاب عليه فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم فطاب ये عليه ता है बेटा ये तो मैं मुंह चढ़ाया ता इस है पे। ये فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم नेक्स्ट तीसरे قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني मीम की शक्ल देर लगेगी यहाँ पे يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي